عسلام، اسمي حمدي توكابري، DJ producteur، fondateur collectif Downtown Vibes اللي هو dernièrement ولا association culturelle، cofondateur Disco Records اللي هو projet تخلق من Downtown Vibes، هو label و record store basé في تونس. Downtown Vibes بدات 2013. L'idée، انا كنت déjà DJ من قبل، معناتها بديت نلعب معناتها من 2006 2007، بديت معناتها تغرمت، ما كنتش، c'était pas professionnel معناتها 100%. كي بديت développa معناتها ال passion، وليت نعمل production، وليت خرجت صححت مع des labels وكل، خممت معناتها باش نعمل un événement، سهريه فيها ال musique تعجبني، اللي هي ما كانتش موجودة برشا في تونس، اللي هي ال house. Donc بدينا، فما بلاصة كانت في سطح نتاع اوتيل الباش اسمها roof سطح، عملنا سهريه غادي ك événement اسمه Downtown Vibes، معناتها كان مرة في الشهر، كل مرة des collectifs، plutôt ما كانش فما des collectifs، كانوا des DJ في سطح دارنا. مرة بكيكه، معناتها ما كانتش prévu الحكاية باش نعملوها publique وكل، عملت événement privé نتاع 20 عبد، معناتها صحابي يعني في السطح، طلعت les CDJ و les platines نتاعي يكاو. من عام بعدها وليت برشا عباد تسال عليها الحكايه، ولينا عملنا Secret Vibes واحدة اخرى معناتها. Donc من بعد بشوية بشوية ولاو يجيو 60، بعد 100 عبد، بعد 200، بعد 300، بعد فهمت développيت حتى التوا معناتها 2020 2021، معناتها développيناها لبرشا امور اخرى. من الاول بالكل فما انا وايمن غنودي، هو ال cofondateur، هذا كان يعيش في برشلونة وروح لتونس، فما غاستون معايا اللي هو الجاك، ومن بعد عرفنا فرتاني، ياسين فرتاني فرتا، ويوستاس، عرفت على يوستاز معناتها من بعد عرفنا بعضنا ولقينا رواحنا فرد trip معناتها امور musique. كنت عندنا des résidences، الواكس بار، شوية بشوية بدينا نinvitيو في des DJ من برا اصحابنا. كان فما événement اسمه Wax Day نعملوه مع Downtown Vibes، كل مرة في café culturel ولا في بلاصة معناتها نجيبوا stock احنا نتاع فينيلات، بطبيعتي فيكو نشري وديما معناتها des disqueات الروحي والولاد كيف كيف. Donc نinvitيو العباد باش يجيو، اللي عنده فينيلات يحب يعمل échange ولا يحب يشري فينيلات. معناتها فما عباد لاحظنا كانوا عندهم فينيلات، soit معناتها les tranches d'âge معناتها الكل، فما صغار فما كبار، فما عباد معناتها 25 30 مازالوا كي découvrيو ال support نتاع اللي هو ال vinyle. Communauté هذيا زاده معناتها تعرفت فيها déjà على سعدون وفرتا وكل à travers l'événement هذا. في واكس عملنا Downtown Vibes Invite، كانوا معناتها فما DJات من فرنسا، des collectifs من فرنسا زاده كيف كيف، فما عباد عندهم des record stores جاو معناتها وبيعوا فينيلات لهنا وقت، وفما même des légendes من ال house music يعني في امريكا، كيما تيرنس باركر، كيما جيمي 326. فما شكون حتى اللي عاود عيطونا بعد لعبنا معاهم في باريس، كيما نيك في عنده سهريه اسمها لامونا. انا برشا حاجات يعني في توا قداش 8 سنين كبرنا، اما ça va، مازلت فما l'énergie جولة باهية على الاخر يعني. الديسكو خويا c'est une continuité من les événements Wax Day اللي قلت لك عليهم، كنا نعملوهم معناتها كل مرة في بلاصه، كنا نعملوهم مع Downtown. Vu que تخلقت communauté صغيرة معناتها نتاع عباد تديكي فينيلات وكل، كرينا appartement مع ال collectif في لافايت اللي هو احنا فيه توا. هذا هو رديناه كيما record store صغير، فهمت كيفاش؟ عندنا بلاتينات، فما البلايص معناتها وين فما les disques وكل، ولينا stock نتاعنا نتاع les vinyles اللي يبيع وكله لهنا، واللي بيحب يشري فينيلات يكلمنا على ال page، ياخذ rendez-vous يجي، معناتها ouvert لل public اما sur rendez-vous، فهمت؟ الحكاية بدات مع العباد اللي في تونس، ومن بعد وقتاش الحكاية تعديت لل next level، magazine من ال UK اسمه The Vinyl Factory، معروفة على الاخر. هذايا magazine يحكيو l'actualité نتاع tout ce qui est sorties جدد فينيلات، و même temps هما معمل يpressيو فينيلات، معناتها اللي هو كان المعمل تاع EMI Music قبل. Contactاونا على ال magazine، قالوا لنا راهو عندنا liste في معناتها feature نتاع the world's best record stores، قالوا لنا راهو we want to feature you in the list. انا فرحت على الاخر، قلت مازلت ما بديتش record store معناتها officiel. ومن بعد فهمت من ال liste هذيا اللي هي معناتها كنا فيها، معناتها فيها برشا des record stores من العالم الكل، فيها liste نتاع للعباد اللي تسافر، les diggers اللي يسافروا يلوجوا على الفينيل وكل. Vu que الحكاية معناتها عندهم visibilité كبيرة هما ال magazine هذايا، ولا اي عبد معناتها يجي من برا يحط record stores in Tunisia يخرج له الديسكو معناتها direct. Ton label لانسيناها بعد dans 2020، بدينا l'EP الاولاني هو EP نتاعي انا وامين اللي هو rappeur من المروج، برشا يعرفوه بس، وفما كان برشا support من برشا. ارتيستوات كيما Locodize، كيما Laurent Garnier، Terence Parker. حبينا نعملوا كيما touche صغيره، l'esprit نتاع لافايت، كي تسمع تحس روحك في Secret Vibes في السطح مثلا. تا كونتاكتينا عبد كيما اسمه artiste اسمه شيب صحراوي، وعمل des collaborations مع des DJ كبار معناتها في الثمانينات، التسعينات، معناتها هذايا حتى من قبل الشاب مامي، معناتها هذايا من الاولانيين بالكل، فهمت؟ فما شاب ماليك ومليك عدوان كيف كيف، مان زاد كيف كيف، هذا producteur تونسي، وفما انا زاد عملت deux EP، وفما فيا، وفما bientôt remix tribute، remix لشاب تيرو الله يرحمه. قابلت انا وياه تيرو، كان prévu معناتها باش نعملوا collaboration معناتها كامله، EP كامل في الديسكو. على غالب ما كتبتش، معناتها كتب juste باش نخرجوا ريميكس هذايا normalement في جوان. وينكم في ال extended؟ Yeah, oh God, oh.